السلام عليكم. فيديو جديد على عكس نهج القناة بالفيديوهات القصيرة. المرة دي الفيديو طويل، بس طويل عشان الفيديو مختلف. الفيديو عن الأسرار العشرون لمستخدمي الآيفون. السلام، بقول حكم أنا. المهم يا معلم، هنبتدي في الفيديو. معاكم زيزو الأول. صحيح الفيديو طويل بس هتحسه قصير، وده لأن أنا مش ههري كتير في الكلام. هديك المعلومة وأنت ادخل بنفسك وانجوي. عشان يوصلك كل جديد اعمل لايك، سبسكرايب، وفعل الجرس. مش عايز اطول عليكم، يلا بينا. رقم واحد، الايفون صامت وعايز رقم معين يرن عليك بصوت. افتح معايا دلوقتي الاسماء، اختار الاسم اللي انت عايزه يفتح بصوت، دوس على تعديل فوق بالشكل ده، انزل تحت على النغمة بتاعته رينج تون، وفعل اول خيار فوق عندك اللي هو الطوارئ بالشكل ده كده وبس. رقم اتنين، تنزيل صور من سفاري. فكك بقى من حوار انك تدخل على كل صورة وتعمل داونلود، لا ادخل بالشكل ده كده، اسحب الصورة لتحت، 1 2 3 4 بالشكل ده، واطلع بره يا معلم، ارميهم في الصور زي ما انت شايف او ارميهم في النوتس وانجوي. رقم 3، خلي الايفون يقرا مكانك. تدخل معايا دلوقتي على الاعدادات، تسهيلات الاستخدام، بعد كده المحتوى المنطوق، وفعل الخيارين دولت. وكده يا معلم اي حاجه فيسبوك بوست، اي حاجه هتنزل بصباعينك دولت على الشاشه هيبدا يقرا الحاجه اللي موجوده على الشاشه. رقم 4، تحكم كامل في الايفون بالصوت. تدخل على الاعدادات، تسهيلات الاستخدام، التحكم بالصوت زي ما انتم شايفين كده. ومن هنا يا معلم هتبدا تقول للايفون بتاعك جو هوم مثلا، هتبدا تقول له كنترول سنتر، اوبن كنترول سنتر، تبدا تقول له في الصور زوم ان. اي امر هتقوله له هيسمعه وهينفذه من غير ما تدوس على اي زرار. هتعرف تتحكم في الايفون بتاعك تحكم كامل بصوتك. رقم 5، اعمل اسكانر بالايفون. هتدخل يا معلم على الملاحظات اللي هي النوتس بالشكل ده، وهتدوس تحت على علامة الكاميرا، هتلاقي عندك كلمة سكان دوكيومنتس اللي هي بالشكل ده كده. هتدوس عليها، هتفتح معاك كاميرا، هي هتبدأ تلقط أي ورقة أو أي حاجة أنت عايز تاخدها سكان بشكل أحسن من السكانر نفسه، وأحسن من أي برنامج خارجي. رقم 6، إرسال سكرين شوت بسيري. لو انت عايز تبعت سكرين شوت لحد، بدل ما تاخد السكرين شوت وتبدا تبعت، لا تقول لسيري يا سيري ارسلي لقطه الشاشه هذه الى فلان، او هتقول لها هاي سيري سند ذس سكرين شوت تو كذا، وهي اوتوماتيك هتاخد سكرين شوت وهتبعتها للشخص ده. 7 تركايه معانا لو انت عايز توضح حاجه في السكرين شوت وتبقى باينه لوحدها وبقيه السكرين شوت باهته شويه. هتاخد سكرين شوت يا معلم عادي خالص بالشكل ده، وبعد كده هتدوس على علامة الزائد اللي تحت، وبعد كده الخيار قبل الأخير اللي هو التوضيح ده هتدوس عليه وافتحه على آخره، خلي الشاشة كلها بيضة كده، وبعد كده دوس على زائد تاني واختار الخيار الأخير اللي هو العدسة، دوس عليها ووقف العدسة في المكان اللي انت عايزه بالشكل ده. هيبقى هو ده بس اللي واضح في السكرين شوت. 8 تركايه معانا في التصوير. لو انت بتصور بالايفون بتاعك، ما تصورش بالكاميرا العاديه، لا خش على الفيديو بالشكل ده ودوس على العلامه البيضاء اللي جنب الفيديو، صورتها احلى بكتير من الكاميرا العاديه. 9 تركايه معانا، مسح كل المنبهات عندك في الايفون. طبعا لو جيت تمسحها هيمسحها واحده واحده. انت اوردر واحد، هتقول لسيري يا سيري امسحي كل المنبهات، او بالانجلش هي سيري ديليت اول الارمز. فبالشكل ده كده هتبدا تمسح معاك اوتوماتيك. 10 تركايه يا معلم هي النسخ واللصق، كوبي بيست. بدل ما تحدد وكوبي بيست، لا انت حدد، وبعد ما تحدد بالشكل ده بالثلاث صوابع دولت اقفل كده على الشاشه كده عمل كوبي، اقفل مرتين ورا بعض كده عمل كات، افرش بالثلاث صوابع في الشاشه كده عمل بيست بالشكل ده بسهوله. رقم 11 يا معلم، اعمل سبسكرايب ولايك وفعل الجرس، خليك حلو بقى. تركية رقم 11، غير اسم ايفونك. ادخل على الاعدادات، بعد كده جنرال، بعد كده اباوت، بعد كده اول واحده هتلاقي ايفون، اعملها بالاسم اللي انت عايزه. تركية رقم 12 في الرسائل. لو انت عايز تبعت رساله بشكل مميز، ادخل على الرسائل واعمل رساله مثلا بالشكل ده، اكتب اللي انت عايزه ودوس على العلامه اللي جنب ما بتكتب كده، علق عليها، هتلاقي ظهر لك الحاجات دي كلها بالشكل ده، الرسالة بكذا شكل جميل جدا ومميز جدا. رقم 14 برضو في الرسائل، لو عايز تخلي شكل الرسائل بالشكل ده كده، كل اللي هتعمله اللي انت على الاسم اللي انت عايزه يبقى بالشكل ده كده، هتعمل له بن بالشكل ده زي ما انتم شايفين وتختار البن. رقم 15، المقاسات بالايفون. لو دخلت بالشكل ده كده على برنامج ميجر، هتلاقي ان انت ممكن تاخد المقاسات كلها، يدوب بتدوس على العلامة اللي في النص
وهو بيبدأ يحدد معاك اولها من اخرها ومقاساته مظبوطة 100%. رقم 16 المسح. لو انت كاتب حاجة وعايز تمسحها، بدل ما تمسحها بالعلامة بتاعة المسح، لا هز الايفون مرة هيمسح معاك، ولو عايز ترجعها تهز الايفون كمان مره هيرجع معاك بالشكل ده. رقم 16 تكبير الخط في برنامج واحد. لو انت فاتح برنامج والخط فيه صغير وعايز تكبر الخط بس في البرنامج ده بس، كل اللي هتعمله تدخل على الاعدادات، بعد كده مركز التحكم بالشكل ده، بعد كده زود حجم النص من تحت وخش على اي برنامج، ولو انت عايز تكبره هتنزل الكنترول سنتر، هتلاقي العلامه ديت معاك بتاعت حجم النص، علق عليها وكبر زي ما انت عايز واختار من تحت برنامج فقط. وده بانك هتدخل على الاعدادات، بعد كده مركز التحكم، بعد كده زود المكبر بالشكل ده وافتح المكبر، هتلاقي عندك زوم اكبر من زوم الكاميرا بكتير جدا. والمميز بقى ان انت هتلاقي عندك هنا شويه فلاتر ملهمش حل مش موجودين في الكاميرا العاديه. رقم 18 قفل شاشه الايفون بعد وقت معين. لو انت مشغل حاجه او مدي الموبايل لطفل وعايز الحاجه دي تتقفل بعد وقت معين، هتفتح بالشكل ده كده الكنترول سنتر، وبعد كده تدوس على علامه الساعه، بعد كده تختار من تحت التايمر، بعد كده هنا هتحدد الوقت. اهم حاجه تعمل من تحت ستوب بلاينج او ايقاف التشغيل وشغل التايمر، اول ما الوقت يخلص بالشكل ده هيطفي معاك. رقم 19 اخفاء الصور في الايفون. احسن طريقه انك تدخل على الصور بالشكل ده عادي جدا وتدوس على علامه الشير اللي تحت وبعد كده تعمل اخفاء، بس المشكله انك هتلاقيها في ألبوم بره في الصور اسمه مخفيه. عشان تخفي بقى الألبوم نفسه هتدخل على الاعدادات، بعد كده الكاميرا، بعد كده الغي تفعيل ألبوم مخفيه بالشكل ده. لو رحت الصور مش هتلاقيه موجود، ولو حبيت ترجعه هترجع تفعله. اخر تركية معانا يا معلم انك تخلي الايفون يتكلم اول ما توصله بالشاحن بالشكل ده كده. هتفتح الاختصارات، التحكم التلقائي، انشاء تحكم مخصص، اختار الشاحن، بعد كده دوس التالي، بعد كده اضافة اجراء، وهنا ابحث عن سبيك كونتنت، اكتب هنا الحاجة اللي انت عايز الايفون بتاعك يقولها اول ما يوصل بالشاحن. اهم حاجة هنا الغي السؤال قبل التشغيل وبعد كده تم، وبالشكل ده اول ما توصله بالشاحن هيقول الكلمة او الجملة اللي انت كتبتها. بس كده يا معلم، دي كانت 20 تركاية مش كل مستخدمي الايفون عارفينها. لو عايز تعرف كتير عن الايفون اعمل لايك وسبسكرايب وفعل الجرس. اتمنى الفيديو يعجبكم. كان معاكم زيزو، سلام عليكم.